بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. هذه السلطة تاعنا تاع الروز. اذا بغيتوا الوصفة ما عليكم غير تبعوني خطوة بخطوة، يعني بنينه وسهلة وتتكل باردة. هاي ليكم الوصفة نتاعنا، ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم. ما عليكم غير ديروا لي j'aime واشتراك و commentaire حلو كيما نتوما حلوين. وهيا معنا الوصفة. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. معكم أحلام من قناة حلومة تيفي. إن شاء الله تكونوا لاباس وعلى خير. وصفتنا نهار اليوم هي سلطة تاع خضار، سلطة تاع أرز. راح ندير معكم سلطة هنايا بعد ما فورنا الأرز نتاعنا وسومناه ودرنا له الملح والزيت. هنايا رحت جبت جلبانة وبطاطا وجزر وزرودية، فورتهم. كي فورتهم حطوهم بجنب. دوك البنات عندنا هنايا بيض وعندنا زيتون كيما قلت لكم. عندنا هنا عندنا بطاطا وجزر. نروحو نبداو على بركة الله. نروحو نجيبو الخضار تاعنا هنا نفرغوهم هكذا. نخلوهم بجنب، نحضروا لاصوص نتاعنا. واش نروح نجيبو؟ راح نجيب هنايا صحن كيما راكم تشوفوا هنا. نجيب صحن هاي ليكم. واش نروح ندير فيه البنات؟ الصحن تاعي نروح ندير فيه خل هكذا، ندير فيه زيت، هكذا، وندير فيه شوي ملح، وندير فيه شوي فلفل اسود. هكذا البنات. نروح نجيب انايا عندنا ثانية راح ندير الطون، يعني بديل عن كنت بكري ندير الكاشير، دوكا راح ندير معكم طون. نروح نجيب باش نكرفش الثوم تاعي. نكرفش الثوم ونرجع لكم البنات. هاي لكم البنات بعد ما كرفشت الثوم تاعي هكذا. نخلط لاصوص نتاعي مع بعضها. هاي لكم. شو راح ندير لها البنات بعد ما خلطت لاصوص نتاعي هكا مع بعضها؟ دخل فيها ذاك الثوم في الاسود والخل والزيت دخلوا في بعضها. البنات شو راح ندير؟ راح نجيب المايونيز تاعي. هاي لكم. هكذا نخلط مع المايونيز مع لاصوص نتاعي هذيك. شو راح ندير البنات؟ نجيب الرز تاعي هاي لكم، نفرغ فوق هذاك لاصوص اللي خدمته. هذاك la sauce في الروز والزروديه. البنات يجي بنه عظيمة، جربوا البنات والله ما راح تندموا. البنات من بعد نروح نجيب الطون تاعي. هاي ليكم البنات، نجيب الطون تاعي كما راكم تشوفوا هنا ونفرغو. نخلط المكونات كامل مع بعضها. البنات بعد ما خلطت المكونات نتاعي مع بعضها، هيا شوفوا الوصفة نتاعنا في طبق التقديم. البنات نصيحة تاني، تنجموا ديروا في الباطا وتخبوه في فرشيدان، على خاطر هي سلطة كلها باردة، تخبوها في الفرشيدان مده اسبوع هكاكا وانتم تاكلوا فيها. فهمتوني البنات؟ وصلنا لاخر حلقتنا نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وصفه ونالت اعجابكم. كانت معكم احلام بسكريه، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم صايمين بالصحة والهنا ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لي j'aime وبارطاجيو فيديو مع les amis تاعكم، ودعموا قناتي الصغيرة باش تكبر معكم. نقول لكم bye bye، وصفه جديدة، الى اللقاء.